هو بدأ أنا يهمني أن أنا أوصل رسالة للناس يبقى مفهوم فيه. هذه الموجة الإرهابية ليست مرتبطة بالدين الإسلامي كما يزعم البعض، وكما يحاول أن يغذي هذا المفهوم في رأي عام عالمي، وللأسف نحن ساهمنا فيه بقدر. هي هذه المنظمات في تأسيسها وفي أيديولوجيتها سياسية بالدرجة الأولى، تمام. ولكنها في منطقتنا حاولت أن تتستر برداء الدين، ووجدت في التاريخ الإسلامي بعض المفاهيم التي اندحرت وحوربت من علمائنا وأئمتنا وخلفائنا، اللي هي أفكار الخوارج اللي كانت في زمن سيدنا عثمان ومولانا طبعا أكثر مني قدرة فيها. هم استعانوا أو حاولوا يستعينوا ببعض الأدلة الفقهية الخاطئة، الاستدلال الخاطئ، لكيما يبرروا أعمالهم الإجرامية اللي بتستهدف تحقيق آمال سياسية معينة. تمام. ده باختصار شديد. تمام. طب احنا نعم. وأن تغلظ القوانين بشكل فعلي. ما ده اللي سيادة اللواء بيقوله. بشكل فعلي، ليس بالكلام يا أستاذ أحمد، ليس بالكلام. رحم الله القائل: عيسى أخوك محمد وكلاكما بان وشائد. فالمسلمون في المساجد والنصارى في الكنائس الله كلهم لله ساجد. ألم يك آدم واحد؟ أليس دين الله واحد؟ جعلوا قواعد للحياة، هل الحياة لها قواعد؟ متشكر جدا. اشكرك يا دكتور. يمكن انا مش لاقي حاجة اقولها اكتر من ان نخلي بالنا، ده فكر دسيس على مجتمعنا، دسيس على المصريين، ولن